السلام عليكم الإخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم متواجدين في الحدود المغربية الجزائرية، كما راكم تشوفوا هنا متواجدين في دير الجراف، دخلة نتاع السعيدية ومرسى بالمهيدي. اليوم الجمعة 18 شهر 7 2025. شوف الأجواء ما شاء الله، أجواء عامرة الله يبارك. تحياتي لجميع الأصدقاء والأحباب، خوت كلشي بركنا على داك ال like و partage مع الأصدقاء والأحباب، واللي ما اشتركش في القناة يدير واحد الاشتراك. يجازيكم بخير، ونبداو الفيديو ديالنا إن شاء الله بجهد الله. وتحياتي للجميع، جميع الأصدقاء والأحباب داخل وخارج أرض الوطن، وتحية للجالية المغربية المقيمة في الخارج. نتمنى كما راكم تشوفوا الخوت مع دخول الجالية المغربية، الأجواء رائعة ما شاء الله. اللهم الغياطة ديالنا راهم منشطين الدعوة الله يبارك. تحياتي لهم هذا المنبر. ها الجهة تاع الجزائر وثاني كذلك تما راه الدعوة عندهم عامرة الله يبارك اليوم. شوف واش راه تبان الصورة واضحة. حتى هما راهم ناشطين مع راسهم اليوم الله يبارك. تحياتي لهم هذا المنبر. شوفوا على رموك الخوت، شوف شنو في نظركم يكون هذا الرموك، شنو في نظركم يكون هذا الرموك هذا؟ هذا يبان لي بحال داك الصنادق اللي كيكونوا الكبار اللي كيكونوا في المرسى. كما راكم تشوفوا الخوت، هذه هي بير الجراف لمن لا يعرفها، أقرب نقطة حدودية بين البلدين المغرب والجزائر، هي أقرب نقطة حدودية. اسمع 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 اسمع، شوف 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 الدعوة كي دايرة ما شاء الله، واحد الجو رائع الله يبارك. اسمع اسمع اسمع، شوف شوف الدعوة. وها الإخوة في الجزائر الأخوات كما راكم تشوفوا، ها هما الإخوة في الجزائر الله يبارك. يا حارس الحدود من هذه، ضربوا لي على اللوطو ديال حارس الحدود. شوفوا شوفوا حارس الحدود. المهم الخوت، هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بواحد تعملوا واحد لايك واشتراك في القناه، وتحياتي للجميع المغاربه والجزائريين. وهذه هي هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، وتحياتي لكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.